السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأساتذة الأفاضل، أبنائنا الطلبة، ورشتنا لهذا اليوم هي النفخة القلبية اللي هو بالإنجليزي المروة ساوند، تقديم الأستاذ الدكتورة حكيمة شاكر حسن من جامعة بغداد، كلية تمريض، فرع تمريض البالغين. مثل ما تعرفون اكو صوتين في الحالة الطبيعية، اللي هو صوت الأسوان اللي ينتج من انغلاق الصمامات. عندنا المايسترال والترايكاسبيد، الصمام الإكليلي والصمام ثلاثي الشرط، والأستو، وينتج من انغلاق الصمامات الأبهر والصمام عندنا الرئوي، الأورتيك عند البولميناري فالف. الفترة ما بين الأسوان والأستو تسمى السيستوليك بيريد، والفترة ما بين الأستو والأسوان تسمى الدايستوليك بيريد. طبعا الأسوان حيعطينا صوت اللي هو عندنا لب، والأستو يعطينا صوت الدب، فيصير عندنا الأصوات مالت الهارت اللي هي عندنا لب دب لب دب. هسه حتستمعون إليها. الصمام الإكليلي، افترض أن هذا الصمام الإكليلي مغلق، كم حيجعلنا نسمع شنو الصوت S1 عندما ينغلق الصمام الإكليلي، فيبدأ القلب بالانقباض. لكن بهذه المرة إنه دا ينقبض والصمام الأبهر مغلق. كم فبهاي الحالة ايش حيصير؟ انه حينقبض اول شيء انه هذا القلب بقوة كبيرة، فحتحصلون على نتيجة لهذا انه النفخة حتصير أشد فأشد، بعدين يبدأ البطين بالارتخاء، فستقل شدة النفخة أكثر فأكثر، فتسمى بهذه الحالة النفخة كريشندو أندي كريشندو، يعني النفخة الصاعدة الهابطة، فيصير سمعها يصير لب وش دب. هسه حتستمعون إليها. طبعا هنا هذا الرسم يوضح انه عندنا ناروينج بالاورتيك سينوس، معناته ناروينج بالاورتيك فالف. طبعا في حالة السيستوليك احنا مثل ما قلنا انه حتنغلق الصمامات فيصدر الصوت لوب. بعدين براها انه ايش حيصير؟ انه حتصير انه حينقبض البطين، فيما ينقبض البطين فحينقبض بقوة كبيرة، فنحصل على مزيد من التدفق والنفخة تصير أشد، فلهذا السبب باعوها يشوفوها الصاعدة. وبعدين مباراة هي من يبدي بالاسترخاء البطين انه حتصير تقل شدة النفخة، فتصير النفخة الصاعدة الهابطة، باعوها مثل ما يصير بهذا الرسم. طبعا الاورتيك ستينوسيس اذا نريد نعرفه هو يصير عندنا narrowing of the aortic valve، يعني يصير تضيق فتحة الأبهر. طبعا الايتولوجي مالت الاسباب قد تكون هذه الأسباب إلها علاقة بالإيج. الإيج إلها علاقة بالتكلسات اللي يصير، أو كونجنتال تشوهات خلقية، أو روماتيك فيفر، الحمى الروماتيزية، الهيستوري. قد يكون إنه المريض يعاني من الإنجينا، يعاني من الديسني، يصير عنده فقدان بالوعي. المرمر مالت الأورتيك ستينوسيس يمتازها يسمى عندنا بالإيجكشن سيستوليك مرمر، لأنه هذا المرمر يمر عن طريق الأورتا، الوعاء، ويصير له اون اكسبيريشن، ويصير
أكثر شيء يكون وضوحا منطقة الأورتيك ومنطقة الأبيكس. Yes. هسه وصلنا إلى النفخة الانقباضية في حالة الميترال ريجايجريتيشن، وهذه النفخة تسمى بالبانسيستوليك مرمر، أي النفخة الانقباضية الشاملة اللي تستمر طول فترة الانقباض، وتكون مستمرة وعلى نمط واحد، حتى أنه تسمى بالنفخة القلبية الثابتة لأن شدتها لا تتغير، وتسمعون إليها يعني لب فو لب. This pansy. طبعا إذا نريد نعرف الميترال ريجايجريتيشن نقول هو abnormal closure of mitral valve، يعني اكو مشكلة بالغلق مالت الصمام الإكليلي. طبعا تصير هذه النفخة تصير في مرحلة السيستوليك، يعني مرحلة السيستوليك تصير نفخة شاملة، لأنه الصماء، لأنه هنا باعوا الميترال فالف ريجايجريتيشن، يعني لأنه اكو عدم كفاءة بالصمام الإكليلي، ففي الوضع الطبيعي انه ينغلق الصمام ويعطي الاسوان، لكن لما يكون الصمام لابار حيث يكون الصمام لابار مغلقا لكن عدم كفاءة الصمام الاكليلي، يعني اكو مشكلة في الاغلاق، فعندما يبدا ضغط التزايد في البطين الايسر في الوقت الذي لا يزال فيه الصمام مغلقا يندفع الدم عبر الصمام الاكليلي لانه لا يغلق تماما، فيسبب حدوث هذه النفخة، وهاي النفخة تكون نفخة شاملة وثابتة تنتج من نتيجة يصير اضطرابات مرور الدم. طبعا هذا الصوت إذا نريد نسمعه يصير فقط بفترة السيستوليك. الميترال ريجايجريتيشن إذا نريد نعرفه نقول هو abnormal closure of mitral valve، يعني إنه أكو مشكلة في يعني مشكلة بانغلاق الصمام الأكليلي. طبعا إنه الإيتولوجي يعني الأسباب قد يكون فالف برولابس، قد يكون يعني أنه أو قد يكون تدلي الصمام الإكليلي، أو قد يكون اسكيميك هارت ديزيز، أو قد يكون روماتيك فيفر يعني الحمى الروماتية، أو قد يكون انفكتيف بالاندوكاردايتس، قد يكون التهاب شغاف القلب. الهستري هذا المريض يعاني من الديسنيا، يعاني من الفديق، يعطيك النفس، تعب دائما يعاني من عنده. طبعا بالميترال ريجايجريتيشن يصير المرمر بانسيستوليك مرمر يعني الشاملة، ويصير أكثر وضوحا طبعا منطقة الأبيكس. النفخة الانبساطية، هاي النفخة الانبساطية تحدث في بداية الانبساط، وتسمى باسم النفخة الانبساطية المبكرة لأنها تنشأ في بداية الانبساط، وتعد نفخة هابطة بناء على شكلها، والآن تستمعون إليها يصير لوب تير لوب تير لوب تير.
ممكن إذا نريد نعرف الأورتيك ريجاجريتيشن نقول هو abnormal closure of the aortic valve، يعني أكو مشكلة في انغلاق الأبهر. النفخة في حالة قصور صمام الأبهر تكون من نوع الانبساطية دايستوليك. فالإيرلي من إيرلي دايستوليك مارمر، فتنسمع شنو لوبتار تنتج هذه من نتيجة يصير تيوربلنت بالبلد فلو، يعني اضطرابات مرور الدم من الشريان الأبهر إلى البطين الأيسر. وهذا إذا نريد إحنا نعرف الورتيك ريجاجريتيشن يمكن إنه نعرف نقول abnormal closure of the aortic valve، يعني أكو مشكلة في انغلاق الصمام الأبهر، والأسباب مالته قد يكون روماتيك فيبر، قد يكون مورفين ديزيز، قد يكون روماتيك اريثرايتس، قد تكون انفكتيف اندوكاردايتس يعني التهاب شغاف القلب. الهسر يكون هذا المريض يعاني من ضيق بالنفس، يعاني من آلام بالصدر. المرمر في حالة الأورتيك ريجاجريتيشن يكون من نوع الإيرلي دايستوليك مارمر، يعني يكون النفخة الانبساطية المبكرة، وتكون أكثر شيء لود بيها في طبعا احنا وصلنا الى الميترال ستينوسيس. بالميترال ستينوسيس اكو طبعا نفخة خاصة بي تسمى بالميد دايستوليك مارمر. طبعا نسمعها وين؟ بالمرحلة عندنا دايستوليك بين الاس 2 والاس 1. هذه مواصفاتها شنو؟ انه هي لما لكون الميترال ستينوسيس بتضيق، فهي من تنفتح الوريقات حتنفتح بقوة تسمى نسمع سكة الانفتاح اللي هي opening اسنان. نسمع هذه وتسمى هذا النفخة تسمى عندنا opening snap and mid-diastolic murmur، وتنسمع بالصوت لوب دي دور. هسه يمكنكم أن تسمعوا الصوت. طبعا إذا نريد إحنا نعرف الميترال ستينوسيس نقول هو نيرفنج بالميترال فالف يصير تضيق بفتحة الصمام الأكليلي. طبعا انه النفخه مالت في حاله تضيق الصمام الاكليلي ميترال ستينوسيس تكون من نوع الانبساطيه الميد دايستوليك مارمر، وليكون هو الميترال الصمام يكون متضيق، فيمن حتنفتح الوريقات حتنفتح بصعقه اللي تسمى عندنا كليك. فإنه إيش حيث تصف هذه النفخة مالت الميترال ستينوسيس بأوبننج سناب and mid diastolic rumbling murmur. طبعا انه هذا المرمر ينتج من نتيجة انه حدوث هذا التضيق اللي دا يصير بالصمامات وبالصمام الإكليلي، ودا يصير اضطرابات مرور الدم. إذا نريد نعرف الميترال ستينوسيس نقول هو يصير تضيق narrowing of the mitral valve orifice، يعني تضيق فتحة الصمام الإكليلي، والأسباب مالته قد تكون روماتيك فيبر، قد يكون تشوهات خلقية كونجينيتال. طبعا الهستوري انه المريض يعاني من ضيق بالتنفس ويعاني من بعض
palpitations اللي هو الاترال fibrillation، ارتجاف الأذينين. طبعا إنه المارمر إنه يمكن النصفه من ميد دايستوليك ويكون أكثر قوة منطقة الأبيكس أما منطقة قمة القلب، ويمكن إنه يمتد إلى اليد اليسرى.